السلام عليكم خوتي المتابعين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. مرحبا بالجميع. كما كتشوفوا خوتي هنايا نبدا معكم الفيديو من العشية، ماشي من الصباح، من العشية ساليت الشغل ديالي. هذا الزيتون اللي كنت عطاتني جارتي عزلت منه الرقيق والغليظ. هذا الغليظ اللي شي شوية غليظ في الشبكة، والرقيق في البانيو. دابا هذا هزيت هذا اللي في الشبكة شوية غليظ نفلحو. خرجت على قدام الباب فيك الجريدة عندنا تما شي جوج زيتونه في الشميشه. جلست عند كرسي في الشميشه جالسة، جات عندي جارتي هي هذيك كتعاونني هكا في الزيتون. ما عنديش شي زيتون، شوية الزيتون شي بركة عطاتها ليا هي هذيك. دابا هذه غنديرها بالموس، نجرحها بالموس باش نحمضو. وبقى مع خاصكم. وحنا جالسين كنهضروا وكنديروا، حنا جالسين في الشميشه صافي. هذاك الباقي اللي في البانو نخلي عاوتاني حتى نهار اخر في العشية عاوتاني كون ساليين الشغل، عاوتاني نجلس في الشميشه ونديرو هنايا خوتي. النهار الثاني في العشية جلست على برا قدام الباب، عندنا اتساع حدا الباب الجريدة عندنا اتساع خوتي. جلست هنا في الشميشه. دابا مع الشتاء ومع البرد البرود نقلبوا، دابا نقلبوا على الشميشه. دابا هنايا راني جالسة دابا في الشمس. دابا هذاك الاخر جرحته خليته طربته. دابا هذا غنفرشو غنضربو بحجره يجي مفرشخ فرشخ هي هذيك. المهم غنبقى بحال هكا حتى نكملهم. هانتوما المنطقة فين ساكنة انايا، جماعة صافران، هذه السد الوحدة جماعة صافران. راه باقي الناس هنايا لتحت ساكنين، حنا من الفوق والناس باقيين لتحت ساكنين. على منظر زوين، طبيعة زوينة، الهواء زوين. نتمنى خوتي يعجبكم الفيديو ديالي. ايوا انا اختكم راني جالسة قاعدة كنضرب هاد الزيتون تنساليه كامل اللي عندي، وغنعزل منه هذيك الحمرة غنديرها بوحدها هكا، كنتبعها بحجره بالحجره تنساليه كامل. راني كنضرب غير بشوية بوحده بوحده باش ما نضربش صبعي. ايوا كما كتشوفوا انا قريبه هنايا نسالي، بقى ليا هاد شوية. نعزل الحبات الحمرين تا هما غنفرشخهم، نضربهم بحجره غنضربهم بحجره نعملهم في طويسه بوحدهم. نتمنى خوتي يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساو ليش الاشتراك وبارطاج، جزاكم الله خيرا. كما كتشوفوا هنايا عزلت هذيك الحمراء باش تجي مشرمل هاك من عيطيب، غنشرملو مع الحار غيجي محمض، وغندير فيه لاصوص ديال الحار. دابا من غنبغي نصايبو غنشارك معكم الطريقة. صافي غنبقى نكمل هكا الزيتون ديالي كامل حتى نساليه اللي عندي انايا هنايا. صافي غنغسلو، راه يتغسل ما نديروش هكا نرقدو. صافي هنايا انا جبتو، انا غسلت صبقت هاداك اللي في هاد الطاسه هي الاولى، هاد الحمر هكا زدت واحد شي شوية منه هاد الحمر، انا غسلتو غنغسلو مزيان صافي ونسد عليه، نخلي 3 ايام ولا 4 ايام عاد نحيد ليه هذاك الماء الاول. فالماء الاول كيكون حار 3 ايام ولا 4 ايام، عاد كل نهار نبدل ليه الماء ديالو، كل نهار نبدل الماء، كل نهار نبدل الماء حتى يحلى الزيتون. من يحلى الزيتون عاد نحمض هذا. كما كتشوفوا خوتي المتابعين ها نتوما دابا راني غسلته مزيان، دابا غنسد عليه صافي ونخليه على جانب. كنعيطيح ليا هنايا. هاد العام الزيتون جا شوية، جا رقيق، ما جاش غليظ. هاد البلاصة عندنا واحد ساكنين فيها ما جاش الزيتون غليظ، جا شوية رقيق صافي. هذا الابيض هذا اللي ضربته بالحجره حتى هو غنغسلو مزيان. يتغسل مزيان الزيتون هكا. صافي هو الماء دابا صفى. دابا غنعملو هنايا في هاد البوطه صغيرة ونعمرو بالماء، حتى هو غنسدو ونخليه صافي تيوجد. اللي محقاش باقي الحامض موجود عندنا هنا، الحامض ديال البلاد، من غيكون الحامض هنايا الموجود ديال البلاد غنبدا نبدل ليه الماء حتى هو، كل نهار نبدل ليه الماء، كل نهار نبدل الماء حتى يحلى، ايوا ونحمضو. نتمنى خوتي هذا الفيديو يعجبكم، ونتمنى خوتي تشجعوني باش نبقى نحط الفيديوهات، وجزاكم الله خيرا ديالكم. ما عملوا لي شي متابعه واللايك. وها نتوما خاصكم كتغسل الزيتون. صافي هنايا راني ساليتو، طا صفى الماء مزيان ديال الزيتون، صفى مزيان صافي. ودابا عرقت هنايا، رجعته في هاد البوطه صافي، سديت عليه. وهذا هو الزيتون ديالي اللي ضربت بالحجره. اما الاخر راني ما صورتوش، اللي درته بالموس راه خليته نسيت ما صورتوش. صافي هذا راني درته، والاخر راه مطرب لتحت، عا عكست نجبدو. وهذا هو الزيتون ديالي خوتي المتابعين.